بشوف ان مدرب النادي الاهلي الجديد المشاكل اللي هتقابله او اللي مقابلاه من دلوقتي هي اصعب من ان انت تحكم عليها في ماتش او ماتشين او حتى 5 ماتشات. وهي فكره، لو هنتكلم يعني كده بالترتيب، اول حاجه انا شايفها تواجه النادي الاهلي الاصابات. لان انا عادي جدا ممكن تلاقي نجم الفريق اللي جايب لك جونين الماتش ده الماتش الجاي ما بيلعبش. وفكره الارهاق البدني اللي انت ما عملتش اعداد بدني كويس لان كان في كاس عالم، ولان انت ما كانش معاك جهاز واعي من وجهه نظري. الحاجه التانية وهي فكره المشاكل الدفاعيه في اللي بتلخص بجد في فكره الارتداد الدفاعي. النادي الاهلي دخل فيه الجون عباره عن مرتده في ظهر كوكا اللي هو اصلا مش باك شمال، ونفس الكوره برضو اتعادل هي بالكربون بعديها كام دقيقه، والحمد لله ان هي ضاعت. بتتكلم برضو، طب انت ايه اسباب المرتدات؟ اسباب المرتدات هتلخص بشكل بسيط جدا، هو ان انت بتخلصش قدام. ايه اللي بيخلي الكرة ترجع لك؟ ان انت ما بتخلصش قدام، وحط عليه حاجة تانية، ان انت ما بتضغطش ضغط شرس من قدام. انت بتضغط ضغط سوري اللي هو انا بضغط من قدام، لكن مفيش ضغط بيتعمل حقيقي ان انت تقدر تسترجع بيه الكورة في عدد ثواني قليل.